السلام عليكم زينات، معكم هند من قناة Univers de Hind. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. انا في نعمه والحمد لله. اني طليت عليكم encore une fois باش ما تقولوش هي دارتها بينا. قلت لكم باذن الله نحاول نعاود نولي كيما كنت، parce que قلت لكم كان حاكمني شوية تفنيين. اني دوكا le maximum نسيي نكون حاضره معاكم ونبارطاجي معاكم كل حاجة. la vidéo تاع اليوم حتكون فيديو شوية مختلفة. راح ندير معاكم تنظيم للخزانه ديالي. يعني على بالكم كي نبدلو حوايج الشتا نجبدو حوايج الصيف ولا le contraire، تكون مرونة كامل الخزانة، surtout كي تقعد هكذا شتا طيح وما نفهموش est-ce que مازال كاين البرد ولا لا لا، نكونوا شوية مدبدبين est-ce que نخبيو الحوايج ولا لا لا. mais دوكا c'est bon، هذاك النهار قلت لكم هاد المقاطع déjà كانوا مصورين، عجزت برك وجاتني ثقيلة باش ندير المونتاج. mais هاد المقاطع يعني للامانة كانوا مصورين ça fait presque 6 jours ولا une semaine ملي déjà كنت طويت الخزانة وتاع الانستغرام بارطاجيت معاهم هكذا مقتطفات. mais هنايا باش ندير المونتاج ارواح انتيا ونوضيني، ما على باليش est-ce que سخانه تفني، l'essentiel قتلني، c'est pour ça ما كنتش كاينه. وزيد على ذلك كما قال زيد en plus ال connexion اللي كان دايرتها بينا. ان شاء الله ربي يوفقهم صحاب الباك، ونقول لكم بلي رانا كامل جوزنا معكم كامل كوباوها لنا. ان شاء الله ربي ينجحكم، ان شاء الله كل وحده عندها وليدها ولا خوها ولا هي راح تجوز الباك ان شاء الله يجيبوه avec mention خير spécialité اللي كانوا حايبينها يا ربي. انا كنت بديتها معكم من قهوة حليب تاع الصباح. عندي شحال ما ستيكيتش الطابله هكذا وما حطيتش حاجة شابه. هادي نهار الخميس كنت نط قبل المسيو، قلت ولا غير نوجدها له شوية شوية، نستيكيها له. يعني كانوا هما حبات gâteau normal وطمينا، هذا واش كان عندي. mais قلت خليني نشبعها له شوية parce que نهارات اللي فاتو كنت غير نباكلي. عندي شحال ما جانيش l'envie نحط صنيوه هكذا بالطبع. Comme اليوم كان week-end قلت خلينا نستغليوها القهوة في غردنا، ماشي كيما نهارك اللي يروح يخدم جري جري جري. هاد النهارات عندنا الوقت الحمد لله. هذا كان صابلي، كيما راكم تشوفوا درت له crème au citron والداخل super crème تاع ال citron، جا بزاف بزاف بنين. ما صورتش معاكم للامانة parce que كان الوقت راح عليا. الوصفة تاع الصابلي العادية اللي كنت درتها déjà معاكم، وكريمه ليمون تاع الاميرة والداخل super crème. هذا هو. هنا كيما راكم تشوفوا كنت بارطاجيت معكم مقاطع الخزانة كيفاش كانت مخربه كامل. حوايج الصيف normalement راهم يبانوا لكم، حوايج الصيف مخلطين مع حوايج تاع الشتا، les pyjamas اللي كنت déjà بديت نلبسهم، الحوايج اللي كانوا مقدم. كانت في حاله وجاتني vraiment ثقيلة باش نعاود نطويها، parce que كان des fois تبرد الحالة وين لازم تلبسي بيجاما تاع الشتا ومن بعد تمتم تزيد تعاود تولي سخانه، تلفت لي كامل. هيا اليوم الحمد لله عولت عليها. للامانة كنت طويت معاكم تاع الصيف، mais تاع الشتا مازال ما طويتهمش parce que نحب نغسلهم ونخبيهم نقيين. العام اللي فات تاني كنت بارطاجيت معاكم هاد المقاطع، بزاف اللي قالوا لي ما فهمناش علاش تغسلوهم الحوايج تاع الشتا، ياك تكونوا غاسلينهم هكذا. الحاجة قبل ما نخبيها نحب نغسلها هكذا باش خاطري يكون مهني، باش نبرد قلبي فيها. هنا من تحت كيما راكم تشوفوا نحط les paires de draps اللي يجوا هكذا، يجوا في l'emballage هذا اوس راكم تشوفوا من اللور pochette هذيك من les serviettes. L'essentiel كانت مرونة كامل. مليون تحزمت لها وقلت يا هي يا انا اليوم. وش ديت معاها بالك نص نهار كامل، بديتها مع la sieste، بديتها مع 12 هكذاك، ما كملتهاش حتى ل4، نهار كامل تقدروا تقولوا وانا معاها. Bien sûr الحاجة الاولانية البنات كي تنحو تكون الحالة مغبره، les tiroirs ديالكم مغبرين، قبل ما تبداي تخدمي امسحي les étagères ديالك هكذا، كي تحطي حوايجك تحطيهم على نقا. وكيما نقول لكم دائما البنات ما رانيش نعلم فيكم كيفاش تخدموا في الشغل ولا، juste نحب ندير لكم motivation. Déjà شحال من مرة نبارطاجي معكم حاجة، تبعتوا لي sur انستغرام تقولي لي هند ولا غير كنت عجزانه عليها. نهار اللي بارطاجيت معكم نهار خملت la coiffeuse قالوا لي كنت عجزانه عليها، mais une fois شفتك بارطاجيتيها معانا نضنا حنا تاني خدمناها. C'est pour ça نحب نشارك معاكم. والبنات هادو مقتطفات فقط من ايامي، des fois نحط لكم ما راني نقول لكم toujours، يعني ماشي هذه هي حياتي وما نقدرش نبارطاجي انا حياتي يعني الكامل في les réseaux sociaux. نبارطاجي صوالح اللي نحسكم انكم تستفادوا منهم، هذا ما كان. Mais باش نحكم نهار كامل ملي نوض وانا نصور تليفون كما قال المصري، نصور كل حاجة عمال على بطال، يعني ما عندها حتى معنى. بالنسبة للبنات اللي يقولوا لي نهار كامل شغل. الشغل وكرهنا من ال ménage. اللي يقولوا لي كي تخرجي برا صوري. للامانة البنات ما نحبش نصور انا كي نخرج برا. premièrement نحشم، ما نقدرش انا نكون نمشي وحاكمه تليفون ونصور. deuxièmement لاسباب خاصه. déjà كاينين des vidéos كنت حطيتهم في la chaîne، الا remarquيتو كنت ن partager كي نخرج مع المسيو نحوسو ن partager نحط des vidéos، mais ولاو يديروا لي يعني هكا على بالكم يديروا لي مشاكل. c'est pour ça وليت نحب كامل ن éviter هم هاد الصوالح. ماذا بيا ن partager معاكم غير الحاجة اللي تستفادوا منها. شحال من وحده بالك ما تخرج مع راجلها ما يخرجهاش، نولي انا ندير لها مشاكل، تشوف تقول لك راهم كامل يخرجوا انا اللي ما خرجت، كل وحده وظروفها. على هذه وليت بزاف ن éviter صوالح نحطهم لهنا في اليوتيوب. البنات كاين بزاف صوالح كنت نحطهم عن طيب خاطر ولا عن طيب بنيه هكذا نحطهم، ومن بعد لقيت باللي يقدروا يديروا مشاكل بزاف في نساء. بالك تشوفها من الجانب السلبي، تروح تحب تقارن حياتك بحياتها، هي بالك عندها صوالح انتي ما عندكش، وانتي عندها صوالح هي ما عندهاش. هي ما تشوفش المميزات اللي كاين في حياتها، تشوف غير النواقص اللي عندها وتسبب لها مشاكل. وليت انا ن éviter، ماذا بيا قناتي تكون غير حاجة ايجابية، تقدم لكم غير حاجة ايجابية، ماذا بيا وحده فيكم ما يصرى لها مشكل من طرفي انا. ان شاء الله toujours نكون كيما نقولوا مصدر خير ليكم، jamais ولا نكون مصدر شر ولا نكون مصدر problème ولا ليكم نتوما. نشارك معكم افكار، تدابير، حاجة شريتها وفادتني، حاجة نقصت عليا التعب، نحب ن partager معكم صوالح كيما هادو. mais باش ن partager معك حاجة ما عندها حتى معنى، juste تطفل على الخصوصية، وبالك انتيا دير لك يعني تحز في نفسك كما يقولوا. je préfère ن éviter هم كامل هادوك صوالح. هكذا لقطات تحفيزيه يطلعوا لكم ال moral، même نتوما كي تشوفوهم تحسي بلي راكي كيما انتي كيما انا كيما مرأة واحدة اخرى، رانا عايشين كامل نفس الحياة. نوضو تخدمي شغلك، تريحي شوية، تهلاي في روحك، مرة على مرة تخرجي مع المسيو، تجبدي كتاب تقرايه، ت connecter. يعني حياة اغلب النساء الجزائريات اللي عندها خدمة تخدمها، اللي عندها projet تخدمه، كل وحده واش راهو عندها. نحب ن partager معكم هاد المقاطع كي نكون نخدم. قلت لكم toujours البنات نحب ندير حاجة نستفاد منها. هنا لقيت برنامج الراميم تاع مصطفى حسني، انا من متتبعات مصطفى حسني ويعجبوني بزاف البرامج اللي قدمهم، تعجبني طريقه الالقاء ديالو، طريقه الاقناع، يعني شحال من حاجة اقتنعت منه. و déjà اول مرة ندير الخمار كنت شفت الوسمو ديالو، كنت شفت الحصة ديالو ولا الحلقة اللي كان دايرها على الحجاب، اول مرة درته هو اللي اقنعني بزاف. نحب الحصص اللي حطهم بزاف، حصص هادفة وتعطي كيما نقولوا زبدة الموضوع ولا لب الموضوع، تعطي لك direct الفايدة من هذاك الموضوع، ما يقعدش يلف ويدور، يعطيك direct المفيد من هذاك الموضوع، يعني يحبك في الدين بطريقة ما شاء الله. هنا كيما راكم تشوفوا الحوايج تاع الخرجه، les robes، الحجابات كامل كنت درتهم في les cintres، parce que كيما على بالكم يجوا سامطين ما تقدريش تطويهم، وهكذا plus pratique كي تحبي تلبسي ولا تجبدي حاجة تجيك سهلة، تبان لك يعني على عينك direct. كاين حفايس تاني بزاف ما قدرتش نعلقهم، mais الله غالب parce que ما يترفدليش كيما راكم تشوفوا، ما ترفدليش بزاف. وال côté deuxième كيما راكو تشوفوا يعني المسيو قسمهولي، ce qui fait يرفد لي غير صوالح القصار كيما les vestes، les chemises، هذا واش يرفد لي. c'est pour ça ما نقدرش نعلق بزاف كيما تصدرتي الا راكو ت remarquيو ما رانيش معلقتها، غسلتها ودارتها في des sachets ومخليتها في les valises، مانيش معلقتها parce que ما عنديش بلاصة. هنا شوفوا من الفوق كان عندي هاد le drap تاع ال crochet، déjà راني شفتو هاد النهار ان شاء الله ن placer ه. كانوا عندي هادوك تاني les panneaux كيما راكم تشوفوا، حبيت نبدلهم بلاصتهم، قلت بما انه هنايا راني دايرة عباياتي ودايره les sacs ديالي نكمل نكون كامل ندير صوالحي كامل من هاد الجهة، والجهة تاع المسيو اللي كنت متطفله عليها و déjà كنت دايت له منها هذيك نخليها من الفوق نحط فيها les draps باش يجوني ساهلين. هادو les sacs ديالي البنات نحطهم في هاد المنظمة اللي بزاف مسهلت لي. المنظمات بزاف راح يساعدوكم البنات وينقصوا عليكم الكركبه وينقصوا عليكم التعب. دوكا كي يكونوا les sacs ديالك كيما هكذا مخملين، كي تحبي تجبدي sac تروحي directement تجبديه يبان لك وراه بلاصتو. هي ترفد 6 les sacs، mais تقدري ديري plus que 6، يعني كاين كيما les pochettes صغار تقدري ديري deux pochettes. في. فهكذا في جهة وحده يرفدوا لكم pratique، تقعد البلاصة هذيك تبان شابه. وبالنسبة للسعر كنت شريته je pense 90,000، كاين البنات تاع 70,000 تاني، بصح ماشي صحاح ماشي solides، يعني تمتم يتقطعوا. وهادو ما يخفى لكمش البنات راح يرفدوا الثقل، parce que sac كي يكون وحده يبان لك خفيف، mais كي تحطي فيه six sacs ولا huit sacs راح يجوا vraiment ثقال. على هادي de préférence تزيدي هذيك 20,000 ولا 30,000 وشري حاجة مليحة تاع الدوم، parce que انا ديالي déjà ثقيل، والفوق في ال cintre ديالو حتى صبتو تاع وجري مكترت رافد الثقل الله يبارك. هنا كيما راكو تشوفوا كنت جبت les valises، جبت منهم les robes تاع الصيف، les ensembles ديالي اللي نخرج بيهم وكامل، ورجعت فيهم الحوايج تاع الشتا اللي كنت déjà غسلتهم. كاين اللي ما غسلتهمش، يعني حند البيجامات والجبب وكامل نحطهم غير هنايا في الخزانة، واللي غسلتهم كاينين des vestes، كاين صوالح كيما هادو تاع خرجه، حطيتهم في les valises باش نربح شوية l'espace في الخزانه. جبت هاد ال panier حطيت فيه les serviettes كيما راكو تشوفوهم قبل. هذا كان جابوه لي الزوج في المهيبه تاع المولود normalement، يعني تستفادوا منهم. والبنات اللي راكم مخطوبات مليح لو كان يجيبوا لكم صوالح كيما هادو، parce que مور زواج راح تصيبيهم كي الحسنه، راح تستغليها، سواء تحطيها في salle de bain ولا يعني يجي بزاف شابه. انا comme salle de bain ديالي ماشي بال noir والسله ديالي déjà هي في ال gris، ما حبيتش نحطها في salle de bain وما عنديش déjà وين نحطها. هاد المنظم جيت نبارطاجيه معاكم طاح لي. كيما راكم تشوفوا هاد الورده هادي نحط فيها، تحطوا فيها الخمارات les châles ديالكم، ترفد الله يبارك. شوفوا chaque pétale منها كيما راكم تشوفوا يرفد لكم خمار. ما على بالي شحال فيها، est-ce que 12 ولا 14 ولا ما على بالي، l'essentiel يرفد الله يبارك. وتقدروا تشوفوا بلي وحده تقدروا ديروا فيها شحال من خمار. هنا راني نوريكم وكل وحده كيفاش حبيت ترتب، mais انا قلت لكم مساعديني بزاف parce que ما نحبش نطوي كل حاجة. من الفوق كنت حطيت شوية les sacs كيما راكو تشوفوا، ومن بعد ما قنعتنيش هذيك البلاصة، جاوني بلي بزاف بعد ماشي pratique، عاودت حطيتهم لهنا مع الخمارات، والفوق خليتها الحوايج تاع الشتا، parce que قلت لكم تاع الشتا مازال ما غسلتهمش، ce qui fait مازال ما بلاصيتهمش bien في بلاصتهم. هذا الشكل النهائي تاع الخزانه. قلت لكم انا ما نطويهمش vraiment، ماشي vraiment كتابات، mais quand même كي تشوفي الحالة تبان لك بلي راهي مرتبه، كل حاجة فوق بعضها. انا ما نعرفش نطوي هذيك المسمنه، ما نعرفش ندير حبات مسمن فوق بعضهم، mais quand même l'essentiel خزانتي تقعد تبان مرتبه، وكي نحب نجبد حاجة تبان لي facilement، ما نريحش نقلب عليها. هاد ال panier blanc كنت تشوفوا فيه كنت درت فيه les bustiers ديالي هكذا باش يجوني تا ساهلين. Les bustiers déjà عندي منظم ديالهم، mais ما كفانيش معمر. هنا les ensembles، يعني les bustiers مع les shorts ديالهم حطيتهم هنايا، و les bustiers اللي يجوا وحدهم حطيتهم في المنظمات هذوك اللي يديروا 50,000. هنا كيما راكم تشوفوا كنت حطيت les paires de draps ديالي كامل قدامي، parce que نسحقهم دوكا الصيف هكا على بالكم بدل بزاف. اللي كنت حطهم في الوسط جبتهم حطيتهم هنايا قدامي. قلت لكم هذه طريقتي انا واللي شفتها pratique بالنسبة ليا. جبت هذوك les serviettes اللي كانوا في الكرتونه ديالهم تنحطيتهم من اللور، وحطيت هادو من حبيت نحط كل حاجة مع بعضها هكذا باش تكون منظمه، وكل وحده بطريقتها، يعني كل وحده ترتب دارها بالطريقة اللي تبان لها. انا نمدكم juste افكار، انا الحاجة اللي ساعدتني في داري، وكل وحده دير الطريقة اللي ساعدتها هي فقط. انا نتبادلوا كما نقولوا، نتبادلوا افكار، نتبادلوا motivation، هذا ما كان البنات. وهادو روتيناتي انا اللي نقدر نشاركهم. فوق هذه البنات الله غالب، فوق هذه ما نقدرش نشارككم. على هذه اللي راهي تتفرجني، على هذا الروتينات اللي راني نديرهم وعاجبها ال motivation ديالي ويعجبها المحتوى ديالي، يا مرحبا. ولي عندها كيما نقولوا اضافه اللي نقدر نقدمها، بالك نصائح، بالك همسات، بالك عفسه جربتها انا وجزت عليها ونقدر نفيدكم فيها، اللهم بارك. mais حاجة واحدة اخرى باش اتطفل على خصوصياتي اكثر من هكذا والله ما نقدر يا البنات، سمحوا لي. انا pour moi هاد العفايس هما اللي يقدروا يفيدوكم ويقدموا لكم يعني حاجة في بالك في حياتكم. mais باش نجي نقول لك انا كيما نقول لكم toujours، راجلي دار لي، عجوزتي دارت لي، ماما دارت لي، فلان دار لي، ما نقدرش نجي نحكي حياتي الخاصة في les réseaux sociaux، parce que رانا نشوف فيهم الفضائح يصراو. انا حنتطلق ولا انا حنتطلق، اروح جروري حكمت راجلي يخدع فيا، وهي تلقايها عناوين كاذبة ما كاش كامل منها. Juste باش دير ال buzz، تفاول على روحها بالطلاق، تفاول على روحها بالخيانه، تفاول على روحها بزاف صوالح، juste باش تطلع la chaîne ديالها، باش تلحق وراهي حايبه. ما رانيش نهضر على حتى وحده بالاسم البنات، ومانيش نهضر بالك صح نساء كانوا طلقوا، ان شاء الله ربي يعوضهم، وسقساوهم المتتبعات ديالهم، قالوا لهم واش كاين ولا علاش راكي في داركم. على بالنا بلي المتتبعات يعني remarquer ويسقسيو، وما راحش تقدري تخبي عليهم بزاف. répond ات لها بالك على وضعيتها. اني نهضر على لي تكذب ودير عناوين يعني كاذبه، هاوليك واش صرالي، هاوليك واش صرالي، juste باش تطلع la chaîne ديالها. انا ما نقدرش نتاجر بحياتي الخاصه، ما نقدرش نكذب ونفاول على روحي بالشر juste باش نطلع قناتي. الا طلعت كيما رانا يعني بمحتوايا النظيف اللهم بارك، الا بالفضائح انا قناتي ما تطلعش باذن الله بالفضائح وال clash والهضره العيانه والهضره في الاعراض وكامل، باذن الله قناتي ما تطلعش انا بهذوك الصوالح. هذا كتوضيح فقط لي toujours يقولوا لي راكي غير مع الروتينات. هنا كما راكم تشوفوا رحنا للكوزينه. هاد النهار كنت درت حاجة خفيفة ظريفه، كنت عشاء صيفي يعني بامتياز، des frites مع salade وسردين. نحب نديرو بهذا الشكل parce que نحسو يمد لمسه جماليه، وكما على بالنا العين تاكل قبل الفم، c'est pour ça نحب نديرو بهذه الطريقه. انا تعجبني وكاين اللي ما تعجبهمش bien sûr، كيما نقول لكم هادو كامل يقعدوا اذواق وكل وحده بالطريقة اللي تحب تخدم بها. هنا رحت نوجد la table معاكم، كانت طاولة متواضعه، اللهم ادمها من نعمه واحفظها من زوال. في فصل الصيف لازم غير الحوايج الخفاف برك، parce que المراقي عفايس كيما هادو كامل ما نقدروش نجوزوهم مع السخانه اللي تكون كاينه، ويخلصوا تان الافكار من الفطور العشاء، فطور عشاء. انا المسيو قال لي ولي ديري لنا غير les sandwichs برك. قلت له كل يوم des sandwichs؟ قال لي oui، كل يوم ولي ديري لنا les sandwichs. قلت له مالا خليني نكملوا واش راهو عندي déjà، ما قهرون عندي شوية عدسو كامل. قلت له خليني نكملهم ومن بعد ندور les sandwichs. قلت له بصح les frites كل يوم وتن بزاف. قال لك لا لا، دوكا دوري لنا غير les sandwichs، راهي سخانه. هيا قلت له ما يكون لا خطرك، دوكا نخدم ان شاء الله نولي à chaque fois نخدم نوع من انواع الخبز ساندويتشات هكذا باش يجيني ساهل. كانت هذه هي la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم، ان شاء الله يكون عجبوكم واش قدمت لكم فيها. الا عجبتكم ما تنساونيش بال j'aime و commentaire، parce que هما اللي يشجعوني وهما اللي يطلعوا لي ال moral ويخلوني نكون حاضره معاكم. دوكا تهلاو لي في روحتيكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله.